اللهم لك الحمد حمدا خالدا مع خلودك، ولك الحمد حمدا باقيا ببقائك، ولك الحمد حمدا دائما مع دوامك، لك الحمد حمدا لا أجر لقائله إلا رضاك، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك، ولك الشكر كما ينبغي لجزيل فضلك وعظيم إحسانك، ولك الثناء الحسن على عظيم رحمتك وسعة غفرانك. اللهم اجعلنا ممن وجهوا وجوههم إليك.